علي يسأل يقول: مشاهدة المسلسلات في رمضان هل تبطل الصيام؟ يا علي بارك الله فيك، بالنسبة للمسلم يكفيه تفريط طوال العام، ويكفيه تساهل، ويكفيه كذا، يأتي في رمضان أيضا فيضيع رمضان فرصة العمر. ولذلك إذا جاء رمضان ينبغي للإنسان أن يحرص على أن لا يخرج شهر رمضان إلا وقد غفر له. وينبغي للمسلم أن يتقي الله وأن يخاف الله وأن يجاهد نفسه. فرصة رمضان حقيقة أن الإنسان يجعل من رمضان انطلاقة للصلح مع الله عز وجل. اللي يشرب الدخان يترك الدخان، اللي يشرب الخمر يترك الخمر، اللي يتابع الأشياء المحرمة وأن يتركها وأن يندم على اقترافها والتلبس بها. هذا المؤمن كذلك ينبغي من خلال رمضان أن يتعاهد قيام الليل، يجعل من رمضان نقطة لقيام الليل. المؤمن في رمضان ينبغي له أن يتعاهد قراءة القرآن لأنه هجره طوال العام. المؤمن كذلك يصوم بعد رمضان، يصوم الست ويصوم الاثنين والخميس. المؤمن يعني الصدقة ليست في رمضان بل يجعلها عادة، ونفسه إلى الصدقات منقادة. هكذا المؤمن ينبغي أن يكون في رمضان وفي غير رمضان. قل هذه سبيلي أدعو